السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين. راني نقدم معكم اليوم كوب كيك ساهلين وبساط وخفاف كيجيو زوينين. نحتاجو هنايا جوج ديال البيضات، واحد جوج خمارات، خماره ديال الحلوى، و نحتاجو الكاكاو، واحد رشيشه ديال الملحه، عندي نص كاس ديال الزبده، كاس ونص ديال الحليب، نص كاس ديال سنيده. غادي ندير الدقيق جوج كيسان ونشوف الا كان خاصني غادي نزيد. عندي هنايا جوج معالق كبار من هذا الشوكولاط حبيبات، ونبداو على بركه الله. بسم الله. هم كيجيو زوينين، يديو معاهم الوليدات الكوتي هكا المدرسه، يجيو زوينين وخفاف. اللي بغات تعوض الزبده بالزيت ديرها، ماشي مشكل، غير هي الزبده كتعطي مذاق احسن. نضيفو سنيده، نخلطوهم مزيان. تجي فيهم ديك النسمه ديال الشوكولاط زوينه. غادي نضيفو الحليب، عندنا كاس ونص ديال الحليب، اللي بغات تضيف دانون ولا دانيت كيجي فيها المذاق زوين. ما نساوش واحد الرشيشه ديال الملحه. نضيف الكاس ديال الحليب اللي بقى لي، واحد النقيطه ديال الخل، ماشي بزاف. نضيفو الكاكاو، نزيدو الدقيق، نخلطوه شويه بشويه باش ما يطيرش. غادي يجيو زوينين، ينفعوكم حتى في رمضان هكا الفطور، احسن من ديروا كيكه كبيره وتبقاو عاد تقطعوهم. هادي ما كديرش حتى الا بقى ولا شاط، ما كيبقاوش هكاك المصويات ضايعين. ندير الكاس الثاني ديال الدقيق، غادي نزيد عليهم خميره الحلوى، هاد الكوب كيك انايا غادي نديرهم في داك القطيات ديال الطون، داك الحك ديال الطون. بالنسبه للبنات ولا النساء العيالات اللي ما عندهمش هذاك اللاطه اللي فيها اللي خاصه بالكوب كيك، يديروهم يستعملوهم، راهم كيجيو زوينين. خاص العجينه ديالهم تكون شويه ثقيله،
غادي نزيد لهم عاد واحد شويه ديال الدقيق. نرجع معكم. انا هنايا زدت واحد نص كاس ديال الدقيق غادي نضيفو. خص تكون شويه العجينه قاصحه ماشي بحال الكيك عادي. خصها تكون ثقيله على هاد. صافي هذا هو القوام ديال الكيكه. انايا درت نص كاس عامر. دابا هز لي الدقيق 2 كيسان ونص ديال العنبه. صافي كيبقى القوام على هذا الشكل هكا ثقيل شويه. هاد حبيبات ديال الشوكولاته هما غادي نضيفهم حتى للتالي. كيعطيونا داك المذاق ديال الشوكولا كيجي زوين. هادي كنت هزيت بها غير الكاكاو غادي نخدم بها. انا عندي هنايا هادو ديال الطون فيهم كنخدم. كندير لهم هاد كنغسلهم وكنولي نستعملهم. كندير فيهم هاد الكويرطات كيجيو زوينين. صافي كنعمر فيهم غير النص، ما نعمرهمش كاملين. طريقه هكا. في العجينه اللي كتبقى لي كنديرهم يكون عندي شي مول صغير ولا دوك لي مول صغار دوك الفرديين كيجيو زوينين. ندي عمرتها بزاف. صافي نكمل بهذه الطريقه ونتلاقاو في طبق التقديم ان شاء الله. صافي من بعد ما عمرت هاد ليمون، العجينه اللي شاط لي درتها في هاد المول الصغير نتاع المول العجيب تيطيبو. غادي نعمرهم بالحليب وفلون ان شاء الله. صافي راه كيخرج كميه لا باس بها، راه مزيان ونتمنى تعجبكم. دابا غادي ندخلها للفران ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما وجدوا لي كيك ديالنا غادي نزينوهم بدانيت وشوكولاط حبيبات. عندي هنايا شوكولاط فيرميسال ملون. وهادو ديال المول العجيب غادي نعمرهم. عندي هنايا كاس ديال الحليب ديال العنبه يكون عامر مزيان مع فلون ديال الكراميل. عندي هنايا شويه الكوك غادي نزوق به. وراهم كيجيو زوينين وساهلين ملي كيتحيدوا، راه ساهلين باش هذيك الشيكولا اللي كنا درناها مع العجين كتبان مزيانه زوينه. وهادو في الساعه كيتحيدوا ما كيحتاجوش وقت كثير. وعمليين حتى هما، ما تحتاجيش عاد تقولي لا انا راه ما عنديش المول اللي نستعمل فيه هاد الكوكيك ولا غير هادو ديال الطون راه كتخدمي بهم. غادي ندوزو دابا هنايا للحليب. غادي ندير فلون. هادي كما كديروا فلون ديالكم. ما غاديش نستعمل هنايا مايزينا باش ندير الحليب قليل. غادي نضيف السكر
دائما التزيين كيبقى اختياري. صافي غادي نخليه حتى يطيب لي هنايا، وغادي نعمرهم في هذا الميني كيك ديال المول العجيب. دابا غادي ندوزو للتزيين. انا عندي هنايا دانيت ديال الشوكولات، غادي نزين بهم هادو ديال هاد ميني كيك. كل وحده والطريقه ديالها في التزيين. بالطريقه هكا ندير هنايا الكوك، صافي نعمرها بالفلون. دونك نكبو غير بمعلقه، صافي كنخليهم حتى كيبردو مزيان، تيبردو نزيد فوق منهم هذا حبيبات الشوكولات. وهادو غادي ندير لهم بهاد الطريقه هكا. عندي هنايا فيرميسيل ديال الشوكولات ملونين، نديرو دوك الحبيبات الصغار دوك المكركبين حتى هما كيجيو زوينين بهاد الطريقه هادي. وغادي نسالي كامل هاد الكيك ديالي، وغادي نرجع معكم في طبق التقديم ان شاء الله. هادو هما الكب ديالنا من بعد ما وجدوا، وهادو ميني كيك ديال المول العجيب كيجيو زوينين، نتمنى تجربوهم. غادي ينفعوكم بزاف حتى في رمضان هكا كتحليه يجيو زوينين وخفاف. انا غادي نجيب موس نقطع معكم. نتمنى يعجبوكم. هادو يصلحوا بزاف مزيان حتى الوليدات ديوهم معاهم، كيجيو خفافين ورطب وبالصحه والراحه.